ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. ما تستغربوش، شويه رجلين على شويه هياكل، دي رجل بطه على شويه هياكل كده، وهنعمل شويه شوربه. ودي طبعا عارفينها، اللي بتبقى مخليه من الفخده او من فخد الفرخه. وشويه رجلين هنغسلهم بالطريقه ديت، وهصبنهم قوي قوي قوي، وكمان هنقعهم في خل وميه وليمون وحبة دقيق، وهسيبها شوية منقوعين، وهنروح نشوحهم على النار. هنبشر معاهم بصلة ونشوف توابلنا، ونعمل أحلى شوربة بالهياكل والرجلين، وعليهم شوية لسان عصفور ولقمة الرز، والحمد لله على كده. خليكم معايا، ما تنسوش تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة عشان يوصلكوا كل جديد من مطبخ ميادة وبناتها. الطريقة دي حطينا الملح والفلفل، وهندعك البصلة بتاعتنا كده اهو بالشكل ده كده اهو، وهحطهم على ايه؟ على الرجلين والهياكل بتاعتنا. تمام، لازم تنزلي شويه البصله منها عشان تعملي المرتة كده، عشان يبقى لها طعم. وهنا حطينا حله على النار، تعالوا معايا. حطينا هنا حله على النار، هنحط فيها حته سمنه وحبه ورق لورا. ثواني خليكم معايا. وبكده حطينا الماده الدهنيه اللي هي قطعه السمنه معانا. انا ما عنديش زيت بصراحه، فحطيت سمنه. هننزل دلوقتي بتشويح ايه؟ الرجلين. خليكم معايا. وكده معانا مقدار ورق اللورة بتاعنا اهو، وهننزل عليه بالرجلين بتاعتنا بالشكل ده والهياكل. اشوحها فيهم زي ما كنت بعمل فراخ بالظبط اهو بالشكل ده كده. وهحط عليهم البصله وهلفها لفتين في الحله لغايه ما تتشوح معانا. نجيب البصله كده بالشكل ده. ثواني، ادي البصله بتاعتنا اهي. هننزل بالشكل كده اهو عشان تتعمل المرتة بتاعتها. وطبعا مش هنسيب الطبق، لا هنغسل الطبق من البصله اللي فيه ده، البصل غالي. وهنحط الميه كده، وهرجع احط كمية المية بتاعتي. هملى البحر مية، هملى الأوضة مية بالشكل ده، ونسيبها تستوي وهرجع لكم بعد ما تستوي. بصوا كده بقى، ما شاء الله اهي بتغلي. هناخد منها احلى حبة شوربة. يا حبايبي حطيت كام مكعب بطاطس بالشكل ده كده اهو، نزلتهم في قلبها بالشكل ده. وهنا عملت شوية لسان عصفور هحمرهم برضو، هسقطهم في قلب الشوربة. وهنا عملنا الرز بيتشرب اهو، اللهم بارك اهو. واكله تفوت ولا حد يموت، يقعد علينا وعليكم الايام بخير يا رب. اهو الهياكل اهي، والرجلين والبطاطس هسيبها تتسلق شويه. النوسه طبعا عامل لي ازعرينا في المطبخ عايز ياكل، وبألف هنا وشفا على قلوبكم. انا كده سقطت لسان العصفور اهوت. معلش يا بنات بقى كان الفيديو فاصل. سقطت لسان العصفور بعد ما سويته شويه اهو. حطيته كده الهياكل والبطاطس والرجلين اهي. البطاطس اهي بس يا نوسه. ولسان العصفور هسيبه يتسلق شويه. والرز بتاعنا نشف اهو. دي المقلايه اللي كنت عامله فيها لسان عصفور. وبألف هنا وشفا على قلوبكم، وتابعوني من مطبخ ميادة وبناتها. وبكده يكون خلصنا مع بعض الشوربه والرجلين والهياكل. وادي الرز اهو، والبت قاعد بياكل، شوشو قاعده بتاكل، واميره قاعده بتاكل. الحمد لله، فضل ونعمه من ربنا. وما تنسوش تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناه عشان يوصل لنا كل جديد. لنا الله.